السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أيام الحر الشديد بنفتكر التعب ونتمنى الهوى والظل، لكن الهدي النبوي ليه نظرة تانية خالص، نظرة فيها رحمة وحكمة وطبطبة على روح الإنسان قبل جسده. النبي صلى الله عليه وسلم ما سابناش نواجه الحر لوحدنا، ده علمنا ازاي نحمي نفسنا وازاي نعيش اللحظة دي بمعنى، مش بس نعديها ونتأفأف منها. النهاردة هنمشي سوا في ظل الهدي النبوي، نسمع ونفهم ونطبق علشان الحر ما يبقاش بس تعب، يبقى طريق للسكينة. الهدي النبوي لما الحر يشتد، عارفين لما بنقول الدنيا نار مش دايما بيكون مجرد تعبير. النبي صلى الله عليه وسلم قال ان شدة الحر دي مش بس طقس، دي ليها معنى روحي كبير. في حديث شريف بيحكي ان النار اشتكت لربنا وقالت له يا رب بعض بياكل بعض، فربنا اذن لها تطلع نفسين، واحد في الشتاء وواحد في الصيف. وعشان كده لما الحر يبقى شديد جدا بيكون ده من فيح جهنم، أعاذنا الله منها. يعني كل حرارة أو برد شديد هي تذكرة من ربنا بيوم القيامة. ازاي النبي صلى الله عليه وسلم اتقى الحر، وازاي احنا ناخد منه الهدي. في عز الحر كان النبي صلى الله عليه وسلم بيعمل حاجات تخفف من شدته، وأهمها صب المية الباردة على الرأس. كان عليه الصلاة والسلام في شدة الحر أو العطش، خصوصا لو كان صايم، يصب على رأسه مية تبرد عليه. النبي صلى الله عليه وسلم نفسه عمل كده قدام الصحابة. يعني الإسلام ما منعش الارتياح وقت الصيام، بالعكس بيراعي ضعف الإنسان ويحثه على التخفيف عن نفسه. الاستظلال في الحر من الهدي النبوي في عز الحر. كان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم إن يوصي الناس إنهم ما يعرضوش نفسهم للحر الشديد ويستظلوا قد ما يقدروا. كمان النبي صلى الله عليه وسلم نهى إن الواحد يقعد نصه في الظل ونصه في الشمس. قال في الحديث فيما معناه لو حد فيكم قعد في الظل وبعدين الظل اتحرك وبقى نصه في الشمس ونصه في الظل يقوم من المكان ده. ليه؟ علشان الطب بيقول ان ده مضر للجسم. وكمان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان المكان ده مجلس الشيطان. الابراد في صلاة الظهر، عارفين لما الحر يبقى مولع والدنيا نار، النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقول لنا نأخر صلاة الظهر شوية لما الدنيا تهدى، وده اسمه الابراد. يعني بدل ما نصلي الظهر على اول وقته نستنى لما الحر يكسر ويظهر شوية ظل علشان الناس تعرف تمشي وهم رايحين المسجد. النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. يعني الحر الشديد ده مش بس تعب، ده له بعد روحي من نفس جهنم، أعاذنا الله منها. وطبعا الكلام ده في البلاد اللي الحر فيها بيكوي والناس مش معاها وسائل تبريد زي المكيفات. إنما لو المسجد فيه تكييف والجو جواه هادي مفيش داعي للإبراد، لأن المعنى مش هيتحقق. القيلولة على الهدي النبوي من الهدي الجميل اللي بيخفف علينا الحر. القيلولة يعني نومة صغيرة وسط النهار حوالين وقت الظهر. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقول قيلوا فإن الشياطين لا تقيل. كمان الاستحمام والتطيب راحة ونظافة وهدي نبوي في عز الحر. العرق بيكون صعب والريحة ساعات بتضايق، وعشان كده من الهدي النبوي إننا نغتسل ونتطيب، مش بس علشان النظافة لكن كمان علشان نراعي الناس حوالينا. ده كان توجيه بالراحة والنظافة ورفع الأذى، وبيوري قد إيه الإسلام بيهتم بالجسم والروح مع بعض. الأكل والشرب البارد وقت الحر، النبي صلى الله عليه وسلم كان بيحب الشراب الحلو البارد زي الماء الممزوج بالعسل او منقوع فيه تمر او زبيب، مش لازم يكون متلج قوي لكن برضو خفيف يهدي الحرارة. قال صلى الله عليه وسلم اطيب الشراب الحلو البارد. وده مش بس طعمه حلو، ده كمان مفيد للجسم، يبرد وينعش ويخلي القلب يشكر النعمة. وكان بيشرب العسل مع المية الباردة، وده كان بيخلي المعدة ترتاح ويشيل التعب من الجسم زي ما قال ابن القيم. كمان كان بيشرب اللبن او يخلطه بماء بارد علشان يكسر حرارة اللبن، خصوصا في بلادهم اللي كانت دايما حرها عالي. الحث على سقيا المية أبسط صدقة وأعظم أجر في عز الحر. المية بتكون رحمة، مش بس راحة للجسم، دي كمان عبادة عظيمة. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيشجعنا على سقيا المية وبيعتبرها من أحب أنواع الصدقة. سيدنا سعد سأل النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إيه أكتر صدقة بتحبها؟ قال له المية. يعني لو سقيت حد مية حتى لو شربة بسيطة دي صدقة عظيمة عند ربنا. يعني حتى كوباية مية تدفع عطش حد ليها أجر كبير، خصوصا في الأيام الحر دي. وانتشار برادات المية في الشوارع قدام المساجد وحتى في المدارس والمستشفيات ده تطبيق عملي للهدي النبوي. لما الحر يبقى دعوة للتأمل مش بس تعب في وسط الصيف، الهدي النبوي مش بس بيطبطب علينا في التعب ده، بيعلمنا ازاي ناخد من الحر رسالة من فيح جهنم اللي النبي صلى الله عليه وسلم نبهنا ليه، لرحمة سقيا المية، ومن القيلولة الهادية للطيب اللي يرفع الأذى. كل حاجة فيها حكمة وفيها رحمة. لما نغتسل ونستظل ونشرب الحلو البارد ونمد ايدينا بكوباية مية لحد تعبان بنكون بنحيي سنة. ولو الدنيا حرها شديد افتكروا ان كل خطوة على طريق الرحمة فيها اجر وفيها نور. فاللهم اجرنا من حر الدنيا ومن نار جهنم،
اللهم اظلنا برحمتك يوم لا ظل إلا ظلك، واسقنا من حوض نبيك صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا. وأشوفكم في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.